بسم الله. السلام عليكم. نتمنى الفيديو يعجبكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا درت لكم بعض الصور كيفاش جا في الشكل النهائي ديالو. نتمنى تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الشكل النهائي. هنا كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو peignoir ديالنا. ندوزو لطريقه الخياطة. كاين واحد بي ندوزو ليه الخياطة على الحريف كما كتشوفوا. هذه هي اللي كتكون في ديال gel douche ولا الصابون ولا كل واحد واش كيدير. المهم هذا هو باش كنديروا هذيك اليد ديال poignée. هذه هي فين كنديروا هذيك الباندا فوق فوطه كيف ما كتشوفوا فيه خطيطات رقاق. هنا هي لصقتها. من بعد غندير الخياطة لتحت وندوز الخياطة على الفوطه بحال الحريف. بعد ما كملتها غندير الفنيتات وندوز ليه الخياطة وبوغ الفوق كيف ما كتشوفوا. العبار نتو دير 3 سنتيم 5 سنتيم على حسب الموديل اللي بغيتي انت. هنا بعد ما فينيتها كتجي مزيانه كيف ما كتشوفوا. غندوز ندير لها هذاك ال biais اللي درت كنحطو عند الخياطة فوق ونثني الحرف مع الحرف وندوز على سنتيم الخياطة ديالي كيف ما كتشوفوا هنايا. هيا يعني باسرع وقت يمكن لك توجد الفيطه ديالك باش دير الدوش. هنا بعد ما ساليتها كنقلب القنيتات وكنوريكم الشكل النهائي ديالها كيف ما كتشوفوا. كتجي رائعة فينيه مزيان. نتمنى تعجبكم. هنا هذا هو الراس ديال البينوار ديالنا. درت ليه نفس الطريقة ديال الخياطة ديال الفوطه ديال الشامبوان، هي نفس الطريقة ما كاينش يعني اختلاف. علاش مبغيتش نوريكم من البداية ديالها لانه باش ما نطولش عليكم الفيديو. واخا هي مثلث راه يعني كتحط نفس الخدمة ما كاينش اشكال. من بعد غنفينيها كيف ما كتشوفوا معايا. كيبقاو لي دوك الطروف في الجناب ماشي مشكل، نقطعهم بالمقص. هنا ها هي جات مزيانه كيف ما كتشوفوا. غندوزو الشريط ديال ال biais اللي دايرة معاكم وكنخيط واحد مع واحد كي يوليو عندي شريط طويل، وكنجيب الثاني عاوتاني كيف ما كتشوفوا. ديما كتقلب القناة العكسي، واحد كيشوف لعندك واحد كيشوف الاتجاه اللي قدامك، حتى كيولي عندك شريط طويل. وكنجيب الرويس اللي درت معاكم ديال peignoir مع الظهر ديالو وكنثبتهم بالفنيتات كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد هاد الزائد اللي كيكون كنخليه حتى كنثبت مزيان باش ناخذ العبار مقاد باش ما يجينيش مختلف العبار. وكنشد الجهة الثانية كذلك كنثبتها بالفنيتات باش يكون هذاك الشيء غادي مقاد، وكتشوف ملي كتسرح الثوب ديالك كيكون مرتاح كل فوق كل تحت. نشدهم كلهم عاد يمكن ليا نشوف شنو الطريقة اللي جاتني مزيانه. من بعد ما ثبت كلشي هنا بعد ما ساليت تفنات هذا كنشوف هنا واحد السيد جاب لي واحد تريكو بغينا نعاودو ليه في الخياطة حتى هو داز معايا في اللقطة. المهم حطيته من بعد نكمل ندوزو ليه. هنايا غندوز الخياطة على الحريف باش نلصق هذاك ديال القب كيف ما كتشوفوا معايا. ندوزها، وهنايا داك الاخر حيت دايرة مثلث والفوقاني الكبير دايرة voile. من بعد نقادو بالمقص ماشي مشكل. هنايا لصقنا ال capuche ديالنا مع ال peignoir ديالو. نحيد الفنيتات باش ما يدرونجيونيش في الخدمة. وكنمشي حتى نكمل الخياطة ديال ال capuche ديالنا كيف ما كتشوفوا. ها هي بعد ما ساليتها هنايا ندير la ريزما ونحيدو ونفيني هذاك الزوائد اللي عندي في الراس ديالو، وندير ال biais على الحريف في الجهة ديال الظهر باش نفيني في الوجه ديال ال peignoir ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا ضروري هاد ال finition خاصها تكون هنا. من بعد ما ساليتو درت عليه الدورة كاملة، جيت لقنيته بحال ما هكا وكندوز ليه الخياطة على الحريف ديال ال biais كيف ما كتشوفوا باش يجي مفيني. ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتزوروا قناتي وتدعمونا ب j'aime و like وال partage، ما تنساوناش. وهنايا هذه القنيته ديال peignoir ضروري كتحاول باش تجيبها دايرة كيف ما كتشوفوا voile هكا. كنحاول ندوزها بشوية بشوية باش تعطي هذيك الدورة ديالها على راحتها. نتمنى تبان لكم الخدمة متقونه. ضروري خاص الانسان بشوية بشوية حتى يكمل. كيف ما كتشوفوا راه عندي جوج شكيلات، جوج commandes، كل واحد وفي لون. هذاك اللي درت لكم في الفيديو الصغير في البيج، وهذا في بحال ال marron، بحال البيج مغلوق. هذا هو الشكل النهائي ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. نتمنى يعجبوكم ونتمنى نزيد نعطيكم اكثر من هذا الشيء ان شاء الله باذن الله بالدعم ديالكم. ونتمنى يوفق الجميع، اي واحد كيدير شي حاجة الله ييسر له الامور ديالو. هذا هو الشكل النهائي. وشكرا للاخت اللي علمتني، اخت سعيدة، الابداعات ديالها. وشكرا على التشجيعات الاخت هوبه اللي كتشجعني كتقولي رجعي خدمي على قناتك، كنشكرها بزاف. والحمد لله على الاخوات اللي كاع كيدعمونا ويتفرجوا لينا، والاخوان ديالنا بعيد وقريب. نتمنى ما ينسوناش من رفع المعنويات. والسلام عليكم في فيديو قادم ان شاء الله.